سلام، مرحبا بكم في كندا. جيتوا لكندا مع العائلة ديالكم، يلا وصلتي، كيفاش غادي تدخلوا ولادك للمدرسه؟ Donc اولا نهضروا على نظام المدارس في كندا. Donc في كندا كل province مسؤولة على التعليم ديالها. الابتدائي تيبدا في العموميات، تيبدا في la maternelle ومن بعد كيمشي حتى للقسم السادس، ومن بعد كيبدا ال secondaire، كيبدا يعني تقريبا ال lycée، كيبدا من السابع حتى 12، يعني حتى من القسم السابع حتى القسم 12، c'est dépendamment ديال la province، لانه بعض المدارس كيقبطوا ال primaire حتى العام 8 و le secondaire تيولي قصر، mais en général كتبدا كتسالي ب 12، عندك 12 عام في القرايه.